شلونكم بنات؟ يا رب تكونون بخير. اليوم دوامي مسائي، يعني راح يكون دوامي لحد الساعة 10 بالليل، فهذا الشي معناه انه راح اتريق بالبيت، احضر غدايا واخذه وياي اتغدى بالدوام، والعشاء راح اتعشاه من ارجع للبيت. فأول شي حضرت ريوقي البسيط المتواضع مال وحدة ما إلها نفس تاكل ولا إلها خلق تسوي شي، ومخلية المي بالغلاية بين ما يغلى المي حتى أسوي لي كلاص شاي. طبعا الشاي مالتي ظرف، المي لازم يغلي أغلى شي على مود يذب لون، إذا ما غلى أغلى شي ما راح يطلع اللون. حضرت شاي وأخذت لفتي ورحت أكلتهم. بعدها جبت ال lunch box مالتي وخليت بيه غدايا الأبسط الأكثر تواضعا، كلها نعمة رب العالمين حلوة وطيبة، بس والله كانت طيبة هاي المعكرونات. المهم حضرت غدايا وجبت الجنطة مالتي مال الدوام اللي هي نفسها أنا أخلي بيها الأكل وأخلي بيها أغراضي، عملية كلش وتشيل أغراض وحجمها مو كبير. وهسه أشوفكم شلون أشيلها وياي لمن أروح للدوام. حياتي هاي الفترة صايرة كلها أحمر بأحمر، وإحنا بشهر ديسمبر شهر 12. خلصت مرحلة الأكل وهسه نبدي بمرحلة المكياج. وهذا الجزدان مال مكياجي اللي أستخدمه استخدام يومي، ويمكن أنا مشوفتكم إياه. طبعا هاي الحمرة الحمراء ما أستخدمها للدوام ولا أستخدمها برا البيت، أستخدمها بس بالبيت، بس مخليتها هنا بهذا الجزدان اللي هو أكثر استخداما. هاي الفرشة أخلي بيها مورد الخدود، ومورد الخدود اللي أستخدمه أو البلشر اللي أستخدمه هذه الفترة هو عبارة عن حمرة، لأنه اكتشفت أنه ثباتية الحمرة تكون أقوى وأطول على البشرة من البلشر ال powder. خلصنا وهسه اجا وقت الروحة للدوام. شفت سيارتي الجميلة هدية زوجي، هنا لقيت الدنيا منقطة نقاط خفيف، ولقيت سيارتي شوي ونمتربة لأنه جيراننا عندهم أعمال بناء، فأثار التراب وصلت على سيارتي. شفتوا شلون بنات وين أخلي الجنطة مالتي مال الدوام؟ أخليها هنا بالسلة. وهسه اجا وقت القيادة. The Bluetooth device is ready to pair. طبعا الجو كان بوقتها كلش حلو والطريق صار يجنن. وصلت دوامي واشتغلت شغلاتي وقعدت قعداتي. بعدين اجتي صديقتي الصدوقة جايبت لي وياها قطعتين كيك، وهاي القطعتين الكيك شاركتها ويا باقي البنات. Dark. You like? Try? Why you want chocolate? Why you bring chocolate more than yesterday? She bring. Yeah. Why? What you celebrate? You know, make شوية هرمون. Hormone. Change. So يلا واحدة ليك واحدة ليا. كيك. بس لازم بقى مع Turkish coffee. يا عمري شنو هالدلال، خلص الكيكة كافية. شكرا يا قلبي، خدي واحدة. كيكاتك كافية. خدي يا مردش. خدي واحدة. دي بدون سكر. يلا you will try which one you want or both? Yeah but you want. حنين جيبي لنا الشوكة. يلا هي راح تجيب. أنا هجيب بس بتاعتي أصلا. لا يعني المطبخ بيه شوك. وين ركضت هي؟ يلا bring Ano and eat with me. Sarita bring Ano. Have in the kitchen. Let's eat together. يلا. يلا. يلا if you become late she will finish it. شكرا يا قلبي. شكرا يا قلبي. يا قلبي. My favorite. يا قلبي. يا حنين. For skin for acne. We like anything free. أيوة. Right? يا قلبي. يا قلبي. في اهي new يعني ايه. يعني ايه؟ I clean. No This problem. one. I take this one. Sorry, guys. Sorry يا قلبي. See? See? شكرا على الكيكات يا أحلى وأغلى حنين بالدنيا. وبنات، هنا بلشت تمطر مطر حقيقي، بس حتى هذا المطر الحقيقي كانت تتشاقى ويانا بيه، يعني شوية شوية. هاي الشتاء يعني من بدأ، عفوا، الشتاء لحد الآن تقريبا هاي أول مطرة، وكانت مطرة خفيفة، بس الجو صار يجنن. منظر الشارع، السيارات، الشجر، والدنيا ماطرة، يجنن. وخلص دوامي، بصمت بصمتي وطلعت لبيتي. الله وياي، سبتكم بعافية العوافي. شوفوا شلون الدنيا صارت ظلمة، هسه الساعة 10 بالليل، بس هنا ما تفرق عندنا، يعني الليل مثله مثل النهار، ما يفرق بأي شي. مجرد تروح الشمس يجي القمر، هذا الفرق الوحيد اللي عندنا إياه. يلا هنا اجيت حتى اخذ سيارتي وارجع لبيتي، لقيت الدنيا ماطرة عليها وفاتتني هاي الفوت. المفروض اغطي هاي اللوحة الإلكترونية مالتها، شو الطين يا ربي. يلا عادي، بعدين من نروح للبيت وعد انظفه. على أساس هسه أنا قاعدة أوخر المي من الكرسي مالتها. هاي السالفة ما تفيد، يراد لها كلينس. هذا الچيس المشقوق أنا شكم بقيته، الصراحة ما كنت منتبهت له، يعني قد يومية استعمله بس ما مركزة وياه. هسه من صورت الفيديو يلا انتبهت. The Bluetooth device is ready to pair. ورجعت للبيت، وأول ما فتت للبيت لقيت زوجي جايب لي هذول الأساور الثلاثة، هذول حجر كريم. فد كيفت لكم بيهم كيفة، فد فرحت لكم بيهم فرحة، ايش قد حبيتهم. أنا تعجبني هيك الهدايا حتى لو كانت بسيطة بس كلش أحبها، تعني لي هاي التصرفات هيك البسيطة الحلوة الصغيرة. رغم إحنا لما نطلع المول أو السوق أو أي مكان ويريد يشتري لي أقول له ليش تشتري لي، كل شي عندي، بس لما ألقاه هو مشتري لي وجايب لي إياها ومخلص أحب. زوجي عنده نفس خرز هذا الأسوار، فقلت له انطيني إياهم خليني أسوي منهم أسوار. هو جايبهم حتى يسوي منهم سبحة، هذول كلهم خرز، أحجار كريمة، كلها أحجار كريمة. فقلت له انطيني اللي مثل هذا اللي عندك خليني أسوي أسوار. قال لي شوين أسوارك؟ ضيعتيه؟ قلت له لا، شلون أضيعه غير هدية منك. قال لي عاد وين وديتيه؟ قلت له انطيته لأختي. فضحك قال لي لا خليني أني بعدين أجيب لك غيرهم، غير اللي أنا انطيته. فجاب لي هذولا. بس خليني أشوفكم كمية الخرز اللي جايبها حتى يسوي بيهن أسابح، وش قد حلوات وشلون أشكال وألوان هواية. شوفوا هذه ايش قد حلوة، هذه هاي شفافة، هاي هذه لا هاي حلوة، هاي يمكن اسمها عين القط. هذه هذا حلو، هذا لونها كرزي. كلهم حلو ألوانهم. بعد كومة كومة. شوف هذا الأصفر إيش قد حلو، والرصاصي إيش قد حلوات إذا يصيرن سوارات. بعد هذا فراغ. شوفوا شوفوا. بس أعبيهم حتى ما أطشر الدنيا كلها. شكد حلوة. شوفوا هذا نفس هذا اللي قلت له خليني اسوي سوار، نفسه بالضبط. حتى جايب من عنده أكثر من حجم، هذا الحجم الصغير وأكو حجم أكبر من عنده، هذا الأكبر. ما راح أفتحهن كلهن هسه، ما راح نخلص إذا فتحتهن كلهن. هذا نفس هذا، لا مو نفسه، بس هذا نفس هذا. هذني اللي تصير بين الخرزات، كوما كوما. الأخضر هذا بعد موديل. هاي شقد حلوة، هاي اللي تصير بنهاية السبحة. هذا الخيط مالتهم حتى يلضمون بيه. هاي بيضة، إيه هاي بعد أحلى، مو لو نفسها، لا كل وحدة شكل. هذا بعد، هذا غير هذاك لو نفسه؟ لا هذا غيره. شوفوا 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 شوفوا، هذا الأحمر ايش قد حلو، قد حلوات. بعد خلصنا تقريبا، اي خلصنا. ولهنا خلص يومي، تعشينا عشانه وغسلت المواعين. طبعا اليوم اكيد كان اطول من هالشي، اطول من هالاحداث اللي اختصرت بيها بهالفيديو ابو قد 15 دقيقة ربع ساعة. اكيد ما اقدر اصور كل الاحداث اللي صارت وياي اليوم، اذا بالبيت اذا بالشغل اذا وين ما كان، ما اقدر كلها اصورها واختصرها بفيديو واحد. فصورت لكم مقتطفات من يومي، يوم واحد من ايامي. ان شاء الله الفيديو نال رضاكم واستحسانكم. اذا حابين تشوفوني بفيديوهات ثانية تقدرون تتابعوني على هذه القناة، والتقيكم بفيديو جاي ان شاء الله. في امان الله ومع الف سلامة.